الايباد برو نسخة 2021 بمعالج ابل الام 1، وفي هذا الفيديو بقدم لك نظرة سريعة على المزايا الجديدة في الايباد برو 2021، كذلك مقارنة بسيطة بين ايباد 2021 كذلك ايباد 2020 الاصدار السابق، ايش الفرق بينهم وهل يستاهل الترقية او لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد. معي انا عبد الله الغفيص، ووصلني الايباد برو والام 1 نسخة 2021 بتكلم عنها في هذا الفيديو، اهم المزايا الجديدة وكذلك مقارنة سريعة بينه وبين نسخة 2020، لان اعتقد كثير من المستخدمين بيكون محتار هل يرقي اذا كان معه الاصدار السابق او ناوي يشتري الاصدار الجديد ومحتار اي واحد ياخذ بينهم. اولا لو نلقي نظرة على محتويات الصندوق، هي عبارة عن الايباد كذلك كيبل الشحن التايب سي ورأس الشحن ال20 واط، فنعم رأس الشحن موجود. والنسخة اللي معاي هي ال 11 انش، في نسخة اكبر اللي هي 12.9 انش، الفرق بينهم بحجم الشاشة، كذلك نوع الشاشة في ال 12.9 انش بيكون افضل وهو الاكس دي ار ديسبلاي الميني ال اي دي، لكن شخصيا اشوف حجم ال 11 انش انسب كاستعمال شخصي، وهذه بتفرق من شخص لاخر حسب استخدامك. من ناحية التصميم ما تغير، هو نفس التصميم السابق، حتى من ناحية الابعاد هي نفسها، الفرق الوحيد اللي بيكون عندك هو الوزن، فصار اصدار الام 1 او نسخة 2021 اخف بشيء بسيط من ايباد برو 2020 السابق. وبما ان التصميم والابعاد نفسها فالاكسسوارات بتكون برضو نفسها لما نتكلم عن الماجيك كيبورد كذلك القلم، لكن نسخة ال 12.9 انش هي اللي بتغير السمك فيها فصارت اسمك، فلذلك بتحتاج انك تشتري الماجيك كيبورد الخاص فيها. من ناحية الشاشة فهي نفسها 11 انش الليكويد ريتنا ديسبلاي 120 هرتز البروموشن، كذلك السطوع 600 نت وهي نفس السابق، وتدعم سمارت اتش دي ار وعرض المحتوى الاتش دي ار 10 وكذلك الدولبي فيجن. ولو نجي للمعالج اللي هو اهم فرق والميزة الاهم في اصدار 2021، فالاداء بيكون افضل كذلك اسرع بنسبة 50% عن قبل، ومن تجربة سريعة بفتح التطبيقات الاحظ في فرق وسرعة في زمن الانتظار، خاصة اذا بتفتح مستندات حجمها كبير او حتى بتشغيل التطبيقات بتلاحظ نسخة الام 1 اسرع، وهذه بتفرق معك اكثر لو انت شخص تعالج الصور او تسوي مونتاج على فيديوهات ال 4K مثلا، او حتى في الالعاب بيكون المعالج الجديد افضل، الجرافيكس افضل بنسبة 40% تقريبا وكذلك اسرع. لكن لو انت شخص استخدامك للدراسة مشاهدة الفيديوهات ما راح تفرق معاك بشكل كبير، واكيد بالمراجعة الكاملة بحاول اني اضغط على المعالج شوي ونشوف قدراتها بشكل اكبر. ايضا لاول مرة يصير عندنا رام 8 و16 جيجا في الايباد برو مقارنة ب 6 جيجا في الايباد برو السابق، كذلك التخزين الان صار عندك حتى 2 تيرا مقارنة ب1 تيرا في الايباد برو السابق، فعندك زيادة بالرام، زيادة في السعة التخزينية، كلها لصالح الايباد برو نسخة الام 1. طبعا من ناحية الكاميرا هي نفسها نفس الدقة والمواصفات، لا زال حساس اللايدر طبعا موجود والعدسة الواسعة والواسعة جدا، لكن الفرق بيكون بالكاميرا الامامية، فصارت افضل في اصدار 2021، صارت الان بدقة ال 12 ميجا بكسل بدل ال 7 ميجا بكسل الموجودة في الاصدار السابق. نفسها فيه اللي هو حساس الفيس اي دي، فما في عندك اللي هي بصمة الأصبع، بيكون اللي هو بصمة الوجه. أيضا لو نتكلم عن السماعات فهي نفسها عندك 4 سماعات سبيكر، جودة الصوت ممتازة ما حسيت فيها أي فرق عن السابق، لكن إذا بكون دقيق أكثر بتلاحظ في فرق بعدد اللي هي فتحات السماعات بين البرو الام 1 وكذلك البرو 2020. من ناحية القلم نعم مدعوم وهو نفس القلم السابق الأبل بنسل الإصدار الثاني، وكذلك الماجيك كيبورد صار عندنا لون أبيض جديد، جميل اللون صراحة جدا، لكن أعتقد بيتوسخ بشكل أسرع من اللون الأسود. وعلى فكرة اللون الأبيض هو نفس اللي قبل من ناحية الأبعاد، فحتى لو معك ايباد برو القديم أو حتى الايباد اير 2020 تقدر تاخذ نفس اللون هذا وبيكون متوافق بشكل كامل. من ناحية البطارية فهي نفسها تقريبا ما تغيرت، وبيعطيك الايباد برو والام 1 تقريبا 10 ساعات من التصفح ومشاهدة الفيديوهات، والمنفذ للشحن اللي هو التايب سي، لكن الجديد هالمرة اللي هو دعم الثندر بولت 3 وكذلك اليو اس بي 4، وهذا يعني انه بيكون في ملحقات واكسسوارات اكثر يدعمها الايباد برو والام 1، وكذلك سرعة نقل الملفات بتكون افضل. والميزة الاخيرة واللي شخصيا اشوفها بتفرق مع ناس كثير هو دعم ال 5G لاول مرة في الايباد، وهنا اقول بيفرق مع ناس كثير لانه غالبا الايباد لما تاخذه بيجلس معك وقت اطول من الايفون. مثلا اشوف انك تاخذ اصدار يدعم ال 5G على المدى القريب وحتى على المدى البعيد بيكون افضل ويخدمك بشكل اسرع. طبعا عندك دعم الاي سم وكذلك الواي فاي 6 والبلوتوث ال 5.0. اخيرا
سعر الايباد برو والام 1 لل 2021 يبدا من $799 السعر الرسمي في متجر ابل، وسعر 3600 ريال في السوق المحلي. فبشكل مختصر بتظهر لك هنا اهم الفروقات بين الايباد برو وال 2021 ومعالج الام 1 وايباد برو السابق، وعليها بتحدد هل المزايا الجديدة بتكون مناسبة لك وتناسب استخدامك او لا. فاكتبوا لي بالتعليقات استفساراتكم والاشياء اللي حابين انه اركز عليها في فيديو المراجعة. باذن الله بقدم فيديو مراجعة كامل للايباد برو والام 1. فكالعادة لا تنسى الاشتراك واللايك وتنشر الفيديو في كل مكان، واشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.